السلام عليكم. حبيت نغتنم الفرصة بك باش نحكي لكم علاش دائما ننصحكم انايا باش تعرف الحاجة comment ça fonctionne، باش تعرف الحاجة. كي تعرف الحاجة comment ça fonctionne ما راكش راح تتبحر. دائما تعلم، دير des recherches، دخل جوجل، سقسيه، جاوبو، شوف، ابحث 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 حتى تطيح في حسابك. هنا كي تجيك خلوطه كيما هادي، تجيك خلوطه كيما هادي، حبيت تعاود تويوات ولا تلقي تويوات ديمونطيتهم، كيفاش حتعاود تردهم؟ عندك دائما التغذية، نهضروا بالعربية باش نتفاهموا. عندنا قلنا التغذية تاع l'alimentation تاعها يجينا pompe à vide تاع les électrovannes هادو. شوف معايا ومن بعد وين يروحوا. كاع الكرارس عندهم le même principe، عندهم entrée sortie les électrovannes، وكاين اللي فيهم ثلاثة كيما هادو فيهم des pressions داخل، صح. عندك l'entrée هاي لك، شوف هنا التغذية جات ومن بعد اليمونتات. شوف معايا، شوف هنا ال T هذا واحد راح كمل قبالة باش ياليمونتي هذا، هاوليك شوف هنا راح هكذا دار باش ياليمونتي هذا deuxième. شوفهم دار لك تان les couleurs هنايا، انت ما تبعش les couleurs كي تفهم principe. ومن بعد deuxième تغذية منين جاتها؟ هاي ليك راحت باش تغذي هذا. تسمى دايما تعرف التغذية وين راهي. هذايا باش نعرفو التغذية تاعو وين راهي، كيف نلقاو un T. لو كان نروحو نتبعو هذا التغذية تاعو، هاي ليك تروح تبع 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 هنايا، تلقاها دايما رايحة لوين؟ رايحة للتغذية اللي جاية من pompe à vide. تسمى كي تفهم le principe. ومن بعد الاخرين كل وحدة واش من بياسة تروح، كل وحدة. هذه مليحة هي بال schéma، كي تكون عندك schéma والدنيا، ولا ما كانش عندك schéma باش ما تبحرش، باينة عندك l'alimentation كل électrovanne لمن يبعد. هذه هي، ان شاء الله يكون الفيديو هذا. هذه هي دوك انا درتها باش الناس تبحث وتقرا وتريح، دائما تقرا في la mécanique هذه. وان شاء الله تكون المعلومة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله.